ولقاؤنا في هذه الدقائق المعدودات مع واحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من أهل المدينة الذين بشرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة. فمن هو؟ هو واحد من بني إسرائيل ومن أولاد يوسف ابن يعقوب عليه السلام. كان حبرا من أحبار اليهود، وكان اليهود في المدينة يوقرونه ويقدمونه ويعظمونه. فلما بعث المصطفى صلى الله عليه وسلم وهاجر إلى المدينة وسمع به صاحبنا أسلم من غير تلكؤ ومن غير تردد. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح: 3 لهم أجران، وذكر منهم رجلا آمن بنبيه ثم آمن بالنبي محمد، ورجلا من أهل الكتاب يهودي أو نصراني آمن بنبيه ثم آمن بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. فهل عرفتموه؟ من هو؟ رجل من اليهود من أهل المدينة من علماء اليهود أسلم. من؟ إنه عبد الله بن سلام الذي كان اسمه قبل بعثة النبي الحسين، فلما أسلم سماه رسول الله عبد الله. عبد الله بن سلام واحد من المبشرين بالجنة، بشر بالجنة في أكثر من مرة. تعلمون يا عباد الله أن اليهود قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يبشرون به ويكلمون الناس عنه ويخبرون الناس أن هذا زمان آخر الأنبياء، ويصفون للناس صفات هذا النبي المكتوبة عندهم في التوراة. ولعل هذا من أعظم أسباب مبادرة العرب من أهل المدينة إلى الإسلام وإلى الإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم. فلما أرسل الله عز وجل محمدا صلى الله عليه وسلم امتلأت قلوب اليهود عليه غلا وحقدا وحنقا وحسدا وغيظا، وتحالفوا في كل مرة مع أعدائه، وعاهدهم نبينا وغدروا به ونقضوا العهد وخانوه. وحاول يهود المدينة أكثر من مرة أن يغتالوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. عامل الله هؤلاء بما يستحقون. كيف أسلم ابن سلام؟ قلت: كان ابن سلام من علماء اليهود ومن أحبار اليهود، وكان اليهود يعظمونه ويقدمونه ويوقرونه، وكان يقرأ في التوراة عن صفات نبي آخر الزمان، هذا النبي الذي وصفه الله ووصف أصحابه في التوراة بل وفي الإنجيل. وكان ابن سلام يسأل الله أن يطيل في عمره حتى يدرك زمان آخر الأنبياء ويسلم على يديه. تعالوا نستمع إلى قصة إسلام ابن سلام منه هو. أخرج الإمام أحمد والترمذي عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه وعن جميع الصحابة قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة مهاجرا انجفل الناس عليه، الناس اتلمت عليه، انجفل الناس عليه، وكنت في من انجفل، فلما رأيته عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب. كان الكذاب بيبان والله من كلامه ومن سحنته، تبص في وشه كده تلاقيه بيخر كذب. عبد الله بن سلام قال: لما رأيت النبي لأول مرة رأيت رجلا له وجه ليس بوجه كذاب. فكان أول ما قاله النبي عندما هاجر إلى المدينة: أيها الناس أفشوا السلام. ديننا مش دين دماء ولا بغضاء، ديننا دين سلام، تحية الإسلام السلام. أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. قال ابن سلام: كلام أنبياء ووجه أنبياء. ثم ذهب له بعد يختبره،
أخرج البخاري في مناقب الأنصار وفي كتاب الأنبياء، والحديث صحيح، عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم عند مقدمه إلى المدينة فقلت: يا محمد، إني سائلك عن 3 لا يعلمها إلا نبي. أسألك بقى 3 أسئلة والله ما يعرف يرد عليها إلا نبي. ما هي أول أشراط الساعة؟ وما هو أول طعام يأكله أهل الجنة؟ ومن أين يشبه الولد أباه وأمه؟ قال النبي محمد: أخبرني بهن جبريل آنفا. قال لي: يا خبر أبيض، ده لسه جبريل من 10 دقايق كان عندي وعلمني هذا. وأجاب فقال: أخبرك بها جبريل؟ قال النبي: نعم. قال ابن سلام: هذا عدو اليهود من الملائكة. اليهود بيكرهوا سيدنا جبريل. فقال رسول الله: أما أول أشراط الساعة فنار تخرج من قعر عدن من المشرق فتحشر الناس إلى المغرب. وأما أول طعام يأكله أهل الجنة فزيادة كبد الحوت، فزيادة كبد الحوت. وأما الشبه فإذا سبق ماء الرجل ماء المرأة نزع إليه الولد، وإذا سبق ماء المرأة نزع إليها. قال ابن سلام: أشهد أنك رسول الله. يا رسول الله، إن اليهود قوم بهت، وإذا علموا بإسلامي بهتوني، يعني كذبوني، فأرسل إليهم وسلهم عني من أنا. فبعث النبي إلى اليهود وقال: أي رجل فيكم ابن سلام؟ قالوا: حبرنا وابن حبرنا وعظيمنا وابن عظيمنا وسيدنا وابن سيدنا وشريفنا وابن شريفنا، بمجموع الروايات. قال النبي: أرأيتم معاشر اليهود لو أسلم عالمكم ابن سلام؟ قالوا: أعاذه الله من ذلك. الشر بره وبعيد، أعاذه الله من ذلك. فخرج عبد الله بن سلام عليهم وقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فقال اليهود: سفيهنا وابن سفيهنا وشرنا وابن شرنا وجاهلنا وابن جاهلنا. فقال ابن سلام: ألم أقل لك يا رسول الله إن اليهود قوم بهت، بيرضعوا كذب، الكذب يجري في دمائهم. هكذا أسلم عبد الله بن سلام. هناك رواية أخرى أخرجها البيهقي في الدلائل وابن كثير في البداية والنهاية ونحوه عند البخاري في كتاب الأنبياء عن عبد الله بن سلام قال: لما سمعت برسول الله صلى الله عليه وسلم عرفت صفته واسمه وزمانه، فلما هاجر إلى المدينة ونزل بقباء أقبل علينا رجل وأخبر بقدومه، وأنا في رأس نخلة لي أعمل فيها، وعمتي خالدة بنت الحارث تحتي جالسة تحت النخلة. فقال الرجل: قدم نبي العرب محمد، هاجر من مكة إلى المدينة. قال: فقلت: الله أكبر. فقالت لي خالتي خالدة: خيبك الله، والله لو علمت بمقدم موسى بن عمران ما زدت على ذلك. قال: يا خالة، هذا أخو موسى عليه السلام ودينهم واحد. قالت: هو النبي الذي كنا نخبر بصفاته؟ قال: هو. قال: فذهبت إليه وأسلمت، وأسلمت خالتي خالدة، ثم أمرت أهلي فأسلموا جميعا. اللهم ارضى عن عبد الله ابن سلام الذي ذاق الخير فدعا إليه أهله، دعاهم إلى الهداية والبر والرشد والنور. مناقبه: نياشين أو سمته: له الأجر مرتين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 3 لهم أجران، وذكر منهم رجلا من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم. رواه الشيخان. أجر مضاعف في 2 على طول.
على طول. هذا من مناقبه. 2، هو من المبشرين بالجنة. روى الإمام أحمد والحاكم وقال صحيح الإسناد، وقال الذهبي صحيح أيضا، عن مصعب ابن سعد عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بقصعة فأكل منها ففضلت فضله. حطوا قدام النبي طبق في أكل، كل وبقيت بقية، فقال رسول الله: يجيء رجل من هذا الفج من أهل الجنة يأكل هذه الفضلة. الله، النبي كل اتبقى حاجة في الطبق، قال لهم دلوقتي من الطريق ده هيجي واحد من أهل الجنة يأكل بقية طعامي. قال سعد بن أبي وقاص: وكنت قد تركت أخي عميرا يتوضأ فقلت هو عمير ده هيجي على طول دلوقتي. قال: فجاء عبد الله بن سلام فأكلها. هذا الحديث رواه أحمد والحاكم وقال صحيح الإسناد، فيه بشرى بالجنة لعبد الله بن سلام. كذا أخرج الحاكم في المستدرك وقال هو والذهبي حديث صحيح. عن يزيد ابن عميرة أن معاذ بن جبل لما حضرته الوفاة رضي الله عنه قالوا له: أوصنا يا صاحب رسول الله، ممن نأخذ العلم من بعدك؟ قال: أجلسوني، فأجلسوه، فقال: إن العلم والإيمان في مكانهما، من التمسهما وجدهما. التمسوا العلم عند 4: عند عبد الله بن مسعود، وعند عويمر أبي الدرداء، وعند سلمان الفارسي، اسمع اللي جاي بقى، وعند عبد الله بن سلام كان يهوديا فأسلم، فإني سمعت رسول الله يقول إنه عاشر عشرة في الجنة. أدي حديث ثاني بشر فيه ابن سلام بالجنة. وأخرج الإمام الطبري في تفسيره عن ابن عباس رضي الله عنهما وعن جميع الصحابة قال: نزلت هذه الآية في عبد الله بن سلام وثعلب بن سعية وأسد بن عبيد، 3 من اليهود المؤمنين اللي أمنوا، نزلت فيهم آية في القرآن اللي هي: ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. نزل القرآن يمدح ابن سلام، وأي كرامة. أثنى النبي عليه وبشره بأنه سيثبت على الإسلام ويموت على الإسلام. اسمع هذا الحديث العجب. عن قيس بن عباد قال: كنت في مسجد المدينة فجاء رجل بوجهه أثر الخشوع، واحد بيصلي كده وجهه كده مشرق خاشع كله إيمان كله نور، فقال القوم: هذا من أهل الجنة. قال: فصلى ركعتين فأوجز فيهما، فخرج من المسجد فأتبعته، فوصل إلى بيته فاستأذنت فأدخلني، فلما استأنس قلت له: إن القوم لما رأوك قالوا هذا رجل من أهل الجنة. قال: سبحان الله، ما ينبغي لأحد أن يقول ما لا يعلم. شفت تواضعه. ولكني سأحدثك، إني رأيت رؤيا فقصصتها على النبي صلى الله عليه وسلم. رأيت كأني في روضة خضراء في وسطها عمود حديد، أسفله في الأرض وأعلاه في السماء، وفي أعلاه عروة. فقيل لي: اصعد عليه، فصعدت حتى أخذت بالعروة، فقيل لي: استمسك بها. قال: فاستمسكت فاستيقظت وإنها لفي يدي، فقصصتها على رسول الله، فقال: أما الروضة الخضراء فروضة الإسلام، وأما العمود فعمود الإسلام، وأما العروة فالعروة الوثقى. أنت على الإسلام حتى تموت، أنت على الإسلام حتى تموت. بل ونزلت فيه آية أخرى عن عامر بن سعد يعني ابن أبي وقاص قال: ما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لأحد يمشي على الأرض إنه من أهل الجنة إلا لعبد الله بن سلام. لكن في صحابة غيره سمعوا. إلا لعبد الله بن سلام. قال: وفيه نزلت
أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله. القرآن نزل منه آيتان تمتدحان ابن سلام رضي الله عنه. ومع كل هذه النياشين كان عالم من أكبر علماء اليهود، وأسلم وصار من كبار الصحابة، وكان من المجاهدين، ونزل فيه القرآن يمدحه وبشره النبي بالجنة وقال له أنت تثبت على الإسلام حتى تموت. نياشين عظيمة جدا، مع كل ده كان متواضع. أخرج مسلم في صحيحه عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه أنه مر في السوق وعلى ظهره حزمة حطب، فقيل له ما يحملك على هذا وقد أغناك الله عن هذا؟ ما عندك فلوس، هات لك خدام، هات لك شيال. قال أردت أن أدفع الكبر، وقد سمعت النبي يقول من كان في قلبه مثقال خردلة من كبر دخل النار. ومن العجب رواية رواها ابن أبي الدنيا في كتاب التوكل بإسناد صحيح عن سعيد بن المسيب قال التقى سلمان الفارسي بعبد الله بن سلام، فقال أحدهما لصاحبه إن مت قبلي فأخبرني ما لقيت به ربك، وإن أنا مت قبلك فأخبرك بما لقيت من ربي. فقال أحدهما للآخر أو يلقى الأموات الأحياء؟ فقال نعم، أرواحهم تذهب في الجنة حيث شاءت. ما أنت بتنام وبعدين تقول ده أنا شفت أبويا الله يرحمه في الجنة ولابس أخضر وبيقول لي أثبت على الصلاة. طب أنت حي هو ميت، الأرواح التقت. قال نعم، تلتقي أرواحهم في الجنة حيث شاءت. قال فمات أحدهما، سلمان أو عبد الله بن سلام، فمات أحدهما فلقيه في المنام. جيل الثاني اللي هو من أهل الدنيا في رؤيا، فقال له كيف لقيت ربك؟ ربنا عمل معك إيه؟ قال توكل وأبشر. فلم أرى مثل التوكل قط. توكل وأبشر، توكل وأبشر، فلم أرى مثل التوكل قط. التوكل على الله عبادة. ما هو التوكل؟ هو أن تأخذ بكل الأسباب وتفوض النتائج على من؟ على الله. فإن وقع لك ما ترجوه تنسب الفضل لمن؟ لله. وما توفيقي إلا بالله، قل إن الفضل بيد الله. ما اسمعكش تقول لي بعرقي، باجتهادي، بذكائي، بدراستي، بالبعثة اللي خدتها، بالماجستير اللي حصلت عليه. يا راجل خليك مؤدب. وما توفيقي إلا بالله. وإذا بذلت الأسباب وحصل غير ما ترجو اعلم أن الخير في ذلك، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، ولا تقع في لوم المقادير، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل. سيدنا ابن سلام عالم مجاهد. ذكر الذهبي في السير أن ابن سلام شهد نهاوند، معركة نهاوند، فتح نهاوند. عن ابن سيرين قال نبئت أن ابن سلام قال لهم إن أدركني وليس لي ركوب، يعني لو ما عنديش دابة احملوني حتى تضعوني بين الصفين. إذا جيت معركة نهاوند وأنا ما عنديش حصان أو جمل أو أركب عليه، شيلوني شيل وحطوني بين الصفين، المهم أشارك في الجهاد في سبيل الله معكم. وبعد هذا العمر المديد، وبعد هذا العمل السديد، وبعد هذه الهداية والرشاد والتوفيق، نام ابن سلام على فراش الموت الذي لا بد لكل حي منا أن ينام عليه مهما طال عمره. عش ما شئت فإنك ميت، أحبب من شئت فإنك مفارقه، اعمل ما شئت فإنك مجزي عنه، فإنك مسؤول عنه ومجزي به. نام ابن سلام على فراش الموت بعد عمر مديد قضاه عالما عابدا ناصحا للمسلمين ولأهل الكتاب، وفاضت روحه إلى باريها بعد عمر طويل في المدينة، حيث جنات النعيم التي بشره بها المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم ارضى عن ابن سلام
وارضى عن سائر الصحابة وعن سائر أهل بيت حبيبك محمد، وسلم عليه تسليما كثيرا، واحشرنا معهم يا رب العالمين، آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.